الله، اللهم صل على محمد وآل محمد، تبارك الرحمن ما شاء الله. عمه هاي دابة ثالث بطن، صل على محمد وآل محمد، تبارك الرحمن ما شاء الله. فول الفول عمي، فريزي الأصلي، شرط الحليب والدسامة ما شاء الله تبارك الرحمن. جواها هذه الحولية استرالية عمي، بيتها استرالية ما شاء الله تبارك الرحمن. عم هاي الدابة صلوات على محمد، دابة خير من الله، دابة على كل عيب، باع الشطر باع الضرع ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا ضرح عمي، دابة مكفولة كفالة عامة، شرط الجني وشرط الحليب. انطيك اياها 10 ايام، اي عيب بيها مرجوعة، بس احنا الحمد لله ما ننطيها شي بيها عيب. اذا مو مضمونة ومكفولة وهاي ما نشيرها ولا نتعب رواحنا. صلى على محمد وآل محمد ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه بنتها عمي، بنتها خير من الله، دابة مكفولة كفالة عامة. روح اسحبها اسحبها اسحبها. صلاة على محمد وآل محمد، صلوات على محمد وآل محمد. دابة مكفولة كفالة عامة وهدية فول، هداوتها فول ما شاء الله. صلوات على محمد. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد، تبارك الرحمن ما شاء الله. هذا الأمان مالتها عمي، شوف حبلها وين بالقاع. صل على محمد وآل محمد تبارك الرحمن. هذا الحلال الزين، حلال مكفول كفالة عم باع الشطر شلون يخبي شخب. صلاة على محمد ما شاء الله تبارك الرحمن. جو هذيك الحولية عمي، دابة فريزية وحلوة وخشنة وأمينة، وهذا شطرها، شوف الشطر مالتها ما شاء الله. صلاة على محمد وآل محمد.